بقول لك ايه يا زوز؟ ايه يا قلب الزوز؟ تعال شوف انا جبت ايه. ايه؟ جبت حاجه ايه حلوه ده؟ قوي. ايه ده بقى؟ اسمع بس، دي حاجه جميله قوي. وريني. بص يا باشا، حاجه شياكه، اول مره اشوف شكلها. بص ايه ده؟ ده قلم؟ اه ده ايه ده؟ ده موبايل ده ولا تابلت؟ بص يا باشا، ده تابلت صح؟ تابلت للاطفال. ازاي بقى؟ بس حاجه حلوه وشياكه ورخيصه. يعني مثلا بص، هتكتب مثلا بين زوز، عايز تمسح امسحها بقى. تدوس هنا تمسح. طب بجد انت لو عايز جميلة تكتب أوي. حاجه ومش عايزها تمسح، بتيجي هنا على ظهر البتاعه دي وتروح عامل كده لوك للمسح، تروح تمام. كاتب بنزوز. اهو. بص تيجي تدوس هنا ما يمسحش. طيب عايز حلو ترجعها أوي. بقى تمسح، ده حلو تعمل أوي كده كمان هنا ده. كده اهو وتمسح. شكلها حلو قوي لا، لا، ووزنها لا. خفيف.